السلام عليكم الخوت. عطيو للطيور ديالنا هاد الخلطة هادي، هاي كتكون من البيض، والجزر. ها هو الجزر حكيناه، ها هو كيعطي هاد الخلطة هادي، والبيض مسلوق ها هو حكيناه تا هو. نقدمو للعصافير. حنا بدينا بهاد الزويجة هادي لاتينو عين حمرا. ها هو التكير هذا. ها هو عندهم واحد الوليد غنوريه لكم. البيض الاخر وزعناه على الزويجات الاخرين. حنا قدمنا لهم الجزر، زدت عليهم. نوريكم الوليد ديالو، النتوة داخلة. ها الوليد ها عيني حمر. نبداو نوريهم. بسم الله. ها هو عندهم غير هذا، نتوما عيني حمرين. ها خليهم قريبا غتبيض تاعي. ها هو الوليد. ها هي الزويجة. خليهم هي ياكلوا هاد الجزرات. نقدمو الزويجة هادي تا هي قريبة غتبيض. ها هو الذكر هو اللي خارج، والنتوة هي الداخل. نقدمو ليهم تما هاد الخلطة. سمحوا لينا الخوت مع هاد الجائحة هادي تعطلنا عليكم شوية، ما كنساليش وقصرت من جهتكم. سمحوا لينا وصافي، وكنشكروا جميع المشتركين. هانتو قدموا الخلطة الأخرى. ها هي خلطة أخرى لهاد العصافير هادي. ها هي خلطة أخرى قدموها لهاد العصافير هادي. ها هي بيروش الذكر عادي. ها هو الذكر عادي. ها هو والنتوة ها هي حاطة البيض. حلو عليه نشوفوها فين وصلت. نتوة لاتينا عين حمرا. ها هي شوفوا تبارك الله حاطة 4 بيضات. ها هي يلا حيدنا لها الفروخ، عاود تفرخ بيض عاوتاني. ها هي عينها حمرين. كيف كتشوفوا حنا نقدمو لها الجزرات. خليوها تدخل، نقدمو لها الجزر. كاين هاد الوليد هذا عازلينو. ها هو فيق شوية. ها هو دبل فاكتور. دابا ممكن نقدمو الزويجة. هاد الخلطة هادي نقدموها ليهم. طول بسم الله. نحطوها بشوية. ها هي الخلطة وريناكم. ها هي خليهم دابا يخرجو ياكلو. الذكر خرج. الزويجة هادي ديال الفيشر. الزويجة ديال الفيشر ها هي. كاين هاد الزويجة ديال الفيشر ومن قبل منها كاين هاد الزويجة هادي ديال بيروش تا هي. الذكر ها هو دبل فاكتور، والنتوة تا هي لاتينو عين حمرا هي بيضة. بسم الله نوريها لكم. ها هي باركة على البيض. ها هي لاتينو عين حمرا، والذكر ها هو خلوه نفسه شوية مع الصاد هذا. والذكر ها هو تكير. ها هو نعطيو لبعدا هاد الزويجة ديال الفيشة. ها هي قريبة تبيض. نعطيوهم هاد الخلطة هادي التي نحطو ليهم. الخلطة عاد نحلو عليهم باش تشوفوه. بسم الله. أنا يلا جيت نعطيهم الماكلة. عندهم الزريعة مبقاتش عندنا، والزوين ديالو. هانتوما الكالسيوم ضروري. ها هو الكالسيوم. ها هو عدم الحبار واحد مهم بزاف للفراخ. كنار، بيروش، ليزان سيبارابل، ببغاوات، كلشي، الزبرة، كلشي. الكلبسات مزيان ليهم عدم الحبار.
نحلو عليهم ونوريهم لكم. بسم الله. بسم الله. هو نخرجو. هو الزويج. حطينا ليهم الماكلة. نوريوكم هاد الوليدات هادو. شوفوا تبارك الله. هما كبروا تبارك الله. هو ذكر، هادو ذكر طالع. هاهي النتوة هاد الصفرا، هادي النتوة، هاديك الخضرا نتوة تا هي. هاد البيضين بجوجهم دبل فاكتور. هما بجوجهم ذكور. إلا لاحظتو معايا، شوفوا تقريبا عندهم شهر و20 يوم. هانتو شهر و20 يوم. ولا تقريبا شهرين. هي هاديك. وهادو وليدات هادو نبيعوهم ان شاء الله. نبيعوهم فين يجيو فريخات اخرين. واللي بغى شي حاجه مرحبا بها، يخلي لنا التعليق ديالو ونتواصلوا معاه الوقت اللي بغى. راه الا كان مثلا في الدار البيضاء والنواحي راه نجيبو ليه السلعه حتى لعندكم، ماشي مشكل. كتزاد 20 درهم ديال الترونسبور ونجيبو ليه السلعه. هاتو هانتوما الفريخات كياكلو. هاهو اخرين تا ياكلو. اخرين ولاد الزويجة هادي تا هي الروز. ها هي عندها الوليدات وعندها البيض. يلا كيفقسو كتخلع شوية نعطيوها تا هي هاد البيض. الخلطة هادي ها كيف كتشوفو. نحلو عليها. بسم الله. هادي شوية. حطينا لهم الخلطة هاي. نوريكم الفراخ ديال البيروش كيفاش كياكلو الخلطة. يخرجوا. كياكلو. هادو كياكلو. راه مزيانة ليهم هاد الخلطة هادي بخصوص في هاد الفصل ديال الصيف. هانتو تا هو كياكل. نزيدو نحطو لهادو تا هما الخلطة. نحطو لهادو تا هما الخلطة. نحطو عليهم. بسم الله. ندير لهم هاد القفولة هادو كيما هادا. خلينا ندخلو. خليهم ياكلو. هاتو شوف سبحان الله كياكلو. راه عزيز عليهم بزاف. هاتو كيما كتشوف. هانتوما الذكر الاخر تا هو بارك الله. هانتو هادشي اللي كاين الخوت مع فيديو جديد ان شاء الله. وكنشكركم على الاشتراك ومازال ان شاء الله الجديد. والسلام عليكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.